عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. رجعنا لكم بفيديو جديد من قناة يوميات الطيور. اذا ما مشترك اشترك بالقناة حتى يوصل لك كل شي جديد. طبعا شباب مثل ما تشاهدون حطينا الزوج اللي قلت لكم البارحة عليه، اللي اشتريته الجديد، الشعلة، هاي الشعلة والمشتف باحمر. حطيتين هنا بعدين هنا مزوجات. طبعا شباب معلومة، اللي ما عنده حلة والما يريد يشتري حلة تقدر تسويها. طبعا شباب تجيبون من هذا، تريد تجيب صندوق وتريد تجيب كرتون كيفك. هسه هعلمكم شلون تحطوها. شباب مثل ما تشاهدون هاي هنا تقعد على البيض، هنا يجي بيض هاي بالزوايا وتقعد على البيض، اكون اذب لها عود، ومن هنا راح تقول شلون تطب الطيارة بالكرتون. راح اعلمكم شلون تزرف فتحة من هنا، ايش تجي الفتحة هيج، بعد تصير فتحة للطبة للدخول مالتها. شباب تحطها هيج. طبعا انا راح احط اللي هي هنا هاي مثل ما شفتوا شباب. شلون نسوي حلة علمتكم عليها. وهاي الطيور شباب، اذا تحبون اسوي لكم فقرة صيد اليوم اكتبولي بالتعليقات، هذا اسوي لكم اياها. شباب انا حاط هذا البرج مؤقت، راح اجيب بعد برج اكبر من هذا، اجيب برج اكبر واحط بيه طيور. طبعا الزوج القديم اول زوج اشتريناه هناك، هسه راح اشوف لكم اياه. طبعا زوجات هنا، هذا نيتشه، انا راح اراويلكم اياه. هذا النوعين هنا. مثل ما شفتون شباب طبعا انا حاطه النهاية اذا تبين عندكم سلة مال باسكل هم تصير حلة. هاي اذا تشوفوها هاي هم تصير. طبعا شباب من تحط نسوي برج نفس هذا، حاول تحط حاول تحط هذا عودة هيجي من هنا لي جاي. شلون انا حاط حتى شنو يوقف عليها الطير، مثل ما تشاهدون شلون واقف عليها الطير نفس هاي. خلنا اقرب لكم عليه. شوفوا الطيور زي تشاهدون، هاي الطيور، هاي الطيور. خوش طيور ذل. وهذا الفلي الأحمر مشتف أحمر. طبعا هذا الفلي مو أحمر، هذا الفلي. وعندك هاي شعلة. هاي طيور، هاي طبعا طيور الشباب. عندك بشركم النثية، بس شوية هاي عقرون. عندك بشركم النثية يا شباب، هاي النثية عندك بشركم اياها.
بس يا شباب ما دا اقدر اسيطر، بس خلنا اكمل لك اياك في المقطع. هذا الطير، هذا الفحل، وهاي نتيته. هذا تشوفوه، هذا الفحل، شوفوا هذا الفحل، وهذيش نتيته، هذيك البيضة. مثل ما شفتوا شباب الفحل هذا مشتف، هذا الفحل مشتف طبعا بأحمر، ونتيته هاي نتيته البيضة. شباب بس خلنا نعلي لكم الإضاءة. هاي طور شباب. طبعا شباب ذاك صندوق تشوفوه اللي بين، ما ادري اللي بين عندكم لو لا، ذاك جوا ها الصندوق هذا تشوفوه، ايه هذا حطيته. وبقى هذا تجيب سكينة وتقصه منها. طبعا انا ما اريد اسوي، عندي حلات، عندي هاي طيور حارة اليوم طبعا. طبعا شباب راح اوقف المقطع، نرجع لكم ويا الرافل هذنيك القديمات طالعن هنا. يلا شباب انتظرونا. طبعا شباب ما قدرت اطلعهن الرافل، ما يرضون يطلعن، يعني طلعتن ما يرضى يطلع مثل ما تشاهدون. ونيج يدني بيضا ما يرضون يطلعن، شو اسوي لهن شباب؟ هسه خلنا اسوي لكم هاي الكرتونة شلون اشقها منه. راح اشقها منه انا ومنه، هاي منه اشقها اسوي لكم اياها واحطها يم ذنيك الطيور، مو ذن الغرفة. يلا شباب انتظرونا. ايه ورجعنا لكم. عيني تجيبون من هاي السكينة، هذا تشاهدون هاي السكينة، انا هذا الثوم. خلنا اكمل هاي واقول لكم شنو هذا وين تودوه ويانا. طبعا شباب قصوها من هنا هيك وهيك، شلون دويرة هيك، هيك دويرة هيك، فد باب صغيرة هيك، يعني على قد ايدك هيك. خلنا اسوي الباب ونرجع لكم. هاي شباب هسه رجعنا لكم ويا الثوم. هذا الثوم راح اراويكم شو تسوون بيه ويانا. طبعا اول شي لازم تفلسوه، هذا كله توخروه اواخره ونرجع لكم. ايه شباب رجعنا لكم. شوف شباب هيك شلون نسوي هيك، هاي كله وخرته شوفوه، هذا هيك. يلا شباب راح اراويكم شو تسوون به، خلوكم ويانا. طبعا شباب هسه راح اقول لكم شو تسوون بهذا الثوم. هذا الثوم تحطه بالماي مال الطير، طاسة مال الطير يشرب بيها، مثل هاي الطاسة، اي طاسة شلون ذيك شباب، مثل هاي نفس هاي الطاسة تحطه، هذا تحطه هنا. هذا كلش يخلي يطير قويات. طبعا هذا غير يخلي يطير قويات شباب، هيك شباب شلون هيك. هاي يقوي الطيور، يعني اي مرض بيجي يوخره. هذا الثوم، هذا تحطه هيجي يكون الطير من يعطش يجي يشرب، من يشرب شوف هذا الثوم. طبعا هسه راح يتوزع هيك على كل الماي شباب، هيك مثل ما شفتوا شباب.
شلون حطينا الثوم بالمي. طبعا هذا يقوي الطيور، والريش مالتهن اي ريش، يعني اذا عندك طير مقصوص او نسل، هذا يقوي الريش ماله بحيث يقوم يطلع عالسريع وقوي الطير مثل ما قلت لكم. طبعا هاي المعلومة 100%، والله 100% انا اقول لكم. شوف هاي الفختيان جت. شباب بقويانه، ايه شباب، مثل ما قلت لكم على فقرة صيد اليوم، كتبولي بالتعليقات اذا تريدون اسوي لكم اياها او لا، شو تحبون اسوي لكم اكتبولي بالتعليقات. هاي شباب فيديو صار طويل 2:40 شباب، انتظرونا باكر مقطع جديد. لا تنسون من اللايك والاشتراك بالقناة، واذا انت ما متأكد اكتب لنا بالتعليقات وانا اقرا تعليقاتكم. مع السلامة.